السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبنا لكم واحد الاكلة مغربية 100% اللي كلشي كيعشقها، هي اللحم بخيزو جلبانه وبالحامض مصير، اللي كتجي روعه روعه روعه، والمذاق تاعها ما نقولوش لكم شهوة منه، وخا المرقه تاعها كتكون خاطره وحلوه، يعني جلبانه حلوة وخيزو حلو، ما نقولش لكم كيفاش يجي المذاق ولا اروع. ندوزو للمقادير وطريقه ديال الاستعمال. هنا طيبت غير في الطاجين، خليتها طيب على خاطرها، يعني دات لي واحد الساعة ولا ساعة وشوية، ماشي مشكل، خلينا طابت على خاطرها، يعني البوطه ناقصه اولا كان المجمر يكون احسن كاع. ندوزو ناخذ واحد جوج ديال الفصوص ديال الثوم، نحكوهم بحال هكاك رقيقه، يعني باش قوي بزاف لان ما عنديش المرقه بزاف، يعني غير شوية كافي. ونديرو واحد يكون واحد جوج بصلات كبار اولا ثلاثة moyen، يعني كتبغي بصله مع بصله خضريه حلوة وخيزو حلو جلبانه حلوة، يعني كيجيو موالمين مع بعضياتهم. صافي دابا هنا غناخدو اللحم وغناخدو البصله، نديرو البصله لتحتيه الاولانية قطعتها عادي بينه وبين، ها هو نتوما تشوفوه، حيت خضريه دغيا كذوب. تقريبا نص كيلو ديال اللحم، ماشي بزاف، يعني على حسب افراد الاسرة ديالكم. انا هنايا استعملت اللحم البقري، هنا غنديرو الزيت لان ما وجدتش المقادير كاملة، وليت كنلحقو تناخذ وتنحط لكم تقريبا نص كاس تاع الزيت اولا كاس الا ربع هكاك تاع زيت العود. انا هنا طيبتها بزيت البلدية، ما طيبتش بزيت رومية، واللي بغى يخلط يخلطها، اللي بغى يطيبها بالروميه كيطيبها، كل واحد طريقه الاستعمال ديالو. هنا غناخذو معلقه الملحة صغيرة، حتى الملحة على حسب الذوق، يعني كاين اللي كيبغي الملحة، كاين اللي كيبغي ناقص، كاين اللي بغي، ومن الاحسن نقصو منها. هنا معلقه البزار صغيرة مع مراش، الا كان عندكم البزار مخلط ما ديروش بزاف يجيكم حار. هنايا معلقه ديال ولا معلقه ونص ديال الخرقوم البلدي. الخرقوم البلدي دائما ناكدوا عليه في الماكلة لانه هو اللي كيخثر المرقه وتعطيه واحد المذاق زوين. وهنايا معلقه ديال السكينجبير وشي شوية تنظن اونص هكاك تقريبا، ولا شي شوية ولا معلقه عامرة. انا حيت المعالق ديالهم تيكونوا مع العطريه ديالهم، داكشي علاش ما تنقول لك معلقه صغيرة، يعني مالكات معلقه صغيرة ديال الكافي، يعني ديال القهوة، راه غير وحده عامرة بركة، ما ديروش وحده ونص حيت هادو صغيورين ما كبارش بزاف. هنايا درت القزبر حبوب واحد المعلقة صغيرة حتى هي، صافي. هنا نخلطوا هاد المقادير كاملة ونخليهم يتشحروا واحد شوية بما دبلات البصله، ونزيدو معاهم شي شوية الماء باش يخليوها تقلى على خاطرها، باش ما تحرق لكم حتى حاجة. نتوما شوية الماء ماشي بزاف، صافي. هاد شوية الماء كافي مع البصله غطلق حتى هي الماء ديالها، صافي. وغنخليوها تقلى على خاطرها، نحركوها مرة مرة تدبان لكم بصله. هنايا الربيع ما عنديش طري، عندي ديال الفريكون باش نديرو، درت قزبر حبوب، واللي عندها شي قزبر باقي طري، يعني باقي مربط قبطه، قطعوه هذيك بقيتو ديروا واحد شوية، ما درتوش لان هو ملي كديروا الربيع يعني تيخسر المنظر ديال المرقه، يعني كيولي بحال البزار وهو غليظ، يعني ما تيبقاش المرقه، ما تيبقاش اللون تاعه هو هذاك. من الاحسن تنتفاداه انايا اكثر كندير قزبر حبوب. ولا ملي كنبغي كندير هي ربيطه باش كيخلي المنظر ديال يعني كل حاجة باينة، كيبقى خيزو باين، بصله باينة، جلبانه باينة. يعني ملي كديري خضر في خضر يعني اولا اي حاجة ما كتجيش باينة. من الاحسن ان كنتفادى الربيع بزاف في الطياب، اما كندير غير شي شوية قليل، واما ما نديرو ربطه. وغالبا القزبر الحبوب تيكون ومجهد وزوينه الريحة فيه، وتا هو عنده واحد le goût زوين. صافي هنا خليناه يتشحر شوية، خلينا حتى يتشحر تيدبال شوية البصله، وعاد غنمرقو نخليوه يطيب. ها هو بدا يتشحر، نتوما شفتو خليتو طاب على خاطر كل راه جوج مرات، راه البوطه مهيله ديالها في الشميعه نخليها حتى طيب باش حتى العافية كتدخل عليه يعني غير شوية باش كنخليه هكا دغيا باش يطيب. انا هنا ما درت له، ما غطيتو لا ميكه لا حتى حاجة، خليته عادي صرفت عليه العجين وخليته يطيب على خاطرو. صافي هنايا غنزيدو الماء اللي غنخليوه يطيب في الماء، ومرة مرة نقلبو نحركو هاد المقادير نخليوها طيب، ومرة مرة نشوفو واش ينشف من الماء ولا ما ينشفش، ومن بعد عاد نزيدو الخيزو والجبانه. راه تقريبا هاد الماء هو اللي درت وزدت واحد شي شوية ماشي بزاف، وطاب ليا فيه اللحم وطابت ليا فيه الخضرة. ما قويتش الماء بزاف لان البوطه كما قلت لكم راه ناقصه من الخضرة، خليته طاب على خاطرو. صافي هنا غنغطيو وخليه يطيب حتى ملي غنغرم الخضرة وغنرجعو عندكم. ها هو دابا اللحم يعني دخل فيه الطياب. دابا غرنو هنا خيزو وجلبانه. خيزو حيت دابا راه شابع ما راه دغيا كيطيب، واخا ديرو غليظ شوية ماشي مشكل. انا كنفضل خيزو جلبانه على بطاطا وجلبانه. خيزو جلبانه كيجي حلو، و يعني خيزو كيتوالم مع جلبانه مع البصله الخضريه، كيجيو هما هادوك. صافي عندي جلبانه في الفريكو داكشي باش نخرجها بكري. انا غندير واحد تقريبا قد زلافه صغيرة عامرة ديال جلبانه، وندير شوية ديال الحامض مصير، ضروري خاصو الحامض مصير. عندي الطريقة تاعو في القناة ديالي، راه في الاوائل القناة تاعي ماشي بزاف، يعني في الاوائل من 20 الاولانيين. الطريقة ديال راه ناجحة 100% وتصبر، وعندي جوج طرق. الطريقة الاولى اللي هو غير بالملحه وتخليه يطلق راسو داك الماء ديالو وتيولي على شكل حامض مصير، وكاين الاخر الحامض اللي مرقد بالماء والملحه، راه كيجي واعر وتيصبر. انا دابا عندي عام ونص وراه باقا تنخدم به وباقي مزيان، ما خسر ما حتى حاجة، بحال اللي يعني بالعكس عاد تيزيان، بحال كيطول هو تيزيان. يعني الا بغيتو يطيب دغيا ديروا ديال غير الملحة، ما ديروش الماء. اللي بغيتو يصبر لكم بزاف ويتعطل في الطياب هو اللي ديال الماء والملحه وسدوا عليه. المهم راه كاين الطريقة اللي بغيتوها. هذا انا درت هنايا الحامض اللي مرقد بالماء. هنا خدينا واحد على حسب واحد الشيء، كاين اللي بغى طريف كاين اللي كيبغي جوج. المهم درت واحد جوج طريفات يعني نص تاع حامضه. صافي وهنا خليو كيما قلت لكم البوطه ناقصه منه، خليته يطيب على خاطرو، ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم ديال الطاجين. يجربوا هاد الطاجين وردوا لي الخبر، راه كيجي هائل. ما تنساوناش من j'aime واشتراك وتعليق، قولوا لي كيفاش جاكم هاد الطاجين اللي هو رائع بهاد اللي خضرناه، درنا اللحم البقري بجلبانه والقوق، جلبانه وخيزو عفوا، والحامض مصير. ها نتوما تشوفوا النتيجة تاعو كيفاش جا. دابا طفيت عليه وباقي تيغلي، فهمتي؟ راه ما بقاتش فيه الماء، راه تيبان لكم هكا، يعني لا حركتوه هنا وهنا غتلقاوه صافي ما بقاش الماء كاع، راه غتيبان هكا. دابا راه شي شوية المرقه بقات فيه، دابا غتيبرد صافي ما تيبقاش حتى داك الماء ما كيبقاش. دابا يلاه طفيت عليه وصورته لكم باش تشوفوه هو باقي تيغلي، كيجي خفيف وكيجي زوين، والمذاق تاعو نتوما جربوه وردوا لي الاخبار كما قلت لكم، راه كيجي هائل هائل هائل. وما تنساوناش كيف العادة باش دائما نجيب لكم الجديد. ان شاء الله يا ربي. واخا تكوني مبتدئة ان شاء الله راه تعلمي تصاوبي هذا الشيء. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.